بتحط اللعبة معانا في منتهى الخطورة، مفيش حد غنى كده جوه الصورة كالعادة يهمني تسبيل الكورة، ما انا عندي دماغ شبه البلورة. عشنا حياتي تحت الامطار ناوي اكمل لاخر المشوار، ياما قابلنا التضحيات عشان هدفنا الانتصارات، محدش جه وسندني جه الهم على السرير وفردني، كنت بتمنى ربنا يحطني لكن كان عندي ايمان قوة وعزم ان طريقي للقمة اوصل ليها بكل ذمة، كانت محتاجة شوية كلمة كان لازم افوق واصحى واشيل الغمة. اكتر حاجة جاتنا للكره ان يجي حد يشوفني في ضعفي، عمري ما سندت في يوم على حد، والسلاح الوحيد كان ايماني بربي.